معلومة حصلناها من الراعي، سألته عن عدد الأغنام اللي موجودة بالقطيع، فقال لي 1300 طلي موجود. الله يزيدهم.